المباراة تعرف في شيء صار مو طبيعي، يعني صارت مثل الضجة انه بلدك وتخسروا اول مباراة وتصفيات كاس عالم، وهذا الجيل باني عليه امال الجماهير واللجنة الاولمبية والاتحاد. فطلعنا من المنزل نريد نطلع، قالوا ما حد يطلع، رئيس الاتحاد ورئيس اللجنة الاولمبية جاي عليكم. وين جاي علينا؟ جاي عليكم. اي نعم. المهم بقينا بملابسنا زين، الشورت والحذاء تكرم والجواريب والملابس هاي قاعدين نخاف. خلصت المباراة بالتسعة، المباراة بالسبعة خلصت بالتسعة الا ربع. طبقنا السيارة من تدخل ملعب الشعب مال الجمهور الباب من هناك مال المقصورة، اكو غرفة مال الحارس على اليمين قبل الباب، احنا طبقنا السيارة هنا، وهاي الغرفة ممنوع احد يطلع، قالوا راح يجي الاستاذ. زين. يعني الاستاذ راح يجي، طبعا من سمعنا الاستاذ راح يجي يعني الامور اختلفت. يعني اللي عنده وزن صار راح الوزن. اي راح الوزن، الرجيم تمام. 9:30 ماكو، 10 ماكو الاستاذ، 11 ماكو، 12 ماكو، 12 بالليل وانتم على نفس القعده، نفس الملابس ونفس القعده وقاعدين على الرصيف تنتظرون الاوامر. اللي لعبوا فقط واللي اشتركوا بالمباراه، اللي ما لعبوا زين انت مقول ما قالوا لك؟ هاي ماكو، اللي لعبوا مقول ما مقول ماكو. زين، اللي ما لعبوا وغادروا بقوا يعني بس ال 15 لاعب. نعم. او ال 14. ال 14 والمدربين. صارت بالوحده. زين. بالليل قالوا وجه اجي احنا ما نشوف الا مرسيدسات جامبوات. زين. والله طبقت المرسيدسات وينزلون منها من كل مرسيدس 4-3 جنط، هاي التواثي هاي الدونكيات. زين. ايش شفنا. طبوا جوه بالاسماء. زين. فلان ابن فلان تفضل. احنا برا قاعدين على الرصيف بس نسمع العياط. زين. والله اخ عياط قوي، كل واحد ينتظر شو وقت يصيحون اسمه يصير دوره. اي اطلع المهم صادق سعدون. زين. ستار يا رب. هاي الحكي اللي يطلع يعرج، لو كامش ظهره لو كامش راسه، ما حد يحكي راسا للبيت. قبل ماكو يا بيت، لا للسياره. للسياره يعني هم عقاب اخر. اي للسياره، لا ماكو بيت. اتذكر والله دخلت والله نقطه دم بي بالله العظيم. قال لي انت صادق؟ قلت له اي نعم، بس قوه طلعت النعم. قال لي اتذكر عجل يابا التمور مقول؟ قلت له اي والله. قال لي عقوبتك 6 ثواثي وزيان لحيه وشارب. انا كانت مثلك مسويها يعني. زين صفر. اي لا بيها يعني مثلك. فقال لي انت لحيه وشارب عاد ما عندك شيء، انت مزينها بس اصعد لي على القنفه. وين اصعد؟ لا اصعد هنا. قال لي دحك. قال لي انا راح اضرب وانت صيح وانت عيط. قلت له وين تضرب؟ القنفه. اي قال لي راح اضرب على القنفه. خلف الله عليك. اي قال لي راح اضرب على القنفه وانت بس عيط. قلت له صدق كذي؟ بعد ما شال هيك وانا اعيط. قال لي والله يدق هاي 6 مرات وانا عيط. قال لي تطلع ما تفك حقك ولا كلمه، تروح قبل الباص. زين. من الباص وراي حبيب جعفر. يحبون حبيب جعفر. حبيب معميل. حاليا انت مقول طبعا يمكن تعمل وياك ما ادري. حبيب الله يداعي عليك. حبيب جعفر من هناك ما تضحك تبكي والله العظيم. المهم يا حبيب طلع حبيبي يهز بيده. حبيب زينو شو اسمه تخفيف يعني هيك شيء. فبنص الطريق من يهز بيده كان يصح له حبيب. قال له تعال. رجع قال له يابا عقوبتك قريناها بالغلط. هو كان بس زيان. اي لا انت عقوبتك مو هذا الزيان. مال هنود الحمر مكتوب. والله العظيم زيان هنود الحمر. شلون هنود الحمر؟ قال له كلها صفر يبقى انهدن هاي منها هيك.
قال لي يلا. طلع عندنا حبيب رسمي هنود الحمر. قلت لك تضحك هذا. المهم كل اللاعبين فلان زيان زين بعدها ثاني يوم لا من مو يصير ثاني يوم. دعوه من يصير دعوه للمنتخب، شلون يصير التعامل؟ اي مو هسه خل اكمل لك. زين. فقالوا يابا للباص. وين الباص؟ احنا بعد 3 ايام عندنا مباراه اللي هي اللي خلصتنا. المباراه لو ما مباراه لا كان يعني موضوعنا منتهي يعني رضوانيه شوف. المهم غيروا المدربين ما تعاقبوا وطلعوهم من الباص. نعم. اللاعبين للسجن. لا سجن وين؟ بالسجن مال الاولمبيه. زين. طببوني بغرفه اسمها الغرفه الحمراء. زين. والله هاي كلها بعد مباراه كازاخستان؟ نفس اليوم، مو بعد المباراه، بنفس اليوم من المباراه قبل. الغرفه الحمراء ابو يوسف كلها حمراء وضوء خفيف والقاع تراب وكتابات على الحائط. زين. ما تعرف شنو ضوء خفيف كتابات على الحائط وحمار. يا هاي شنو هاي الغرفه؟ قالوا هاي الغرفه يطببوها يريد مثلا يخلي واحد يطلع خبل يعني بشيء يعني هذا يخلوه بهاي فتره ويطلع خبل هو رسمي يطلع. وقلنا له شلون يطلع مخابير؟ اي والله. قال لي شنو؟ قلت له عمي بعد 3 ايام لعبه عندنا. خل واحد يوصل له الخبر. زين. واحد يقول له بعد 3 ايام ترى مباراه تصفيات. اي يمكن نروح لكازاخستان ما اعرفه ويا باكستان يمكن نروح لكازاخستان. على فكره بكازاخستان هم 3-1 هم انا قولت هناك. ف احمد راضي او ليث، يمكن احمد او ليث كانوا يعرفون المسؤول على السجن. زين. ايه قال لي ابقوا ساعتين راح اطلعكم واوديكم للجملونات ما باقيكم بالغرفه. زين. فطل 3 او هيك شيء 2:30 طلعنا وين للجبلونات. نومونا ارحم جملونات مال هاي الدواجن من هاي. زين. ارحم من هاي مال كلها تراب وتطلع مخبل بيها. ايه ودونا هناك عاد ليث ما شنو خابر جابوا لنا اكل عشاء وهذا بقينا نمنا بتنا بالجملون. ال 14 لاعب. اي بتنا بالجبلون. في ثاني يوم سمعنا تغيير المدرب. زين. تغيير المدرب جابوا في وقتها كابتن ايوب اديشو. نعم. ايوب اديشو اجى طلعنا الساعه ب2 الظهر من السجن. من السجن طلعنا تروحون تغسلون وهاي وتجون التمرين للبيت. واحنا استشفاء. ماكو استشفاء يا سماح. ايه استشفاء ايش. رحنا البيت غسلنا وهاي جينا للتمرين. ورا يومين سافرنا لكازاخستان ويا ايوب. اي سافرنا ما اعرف لعبنا سافرنا لكازاخستان. هم هناك خسرنا 3-1. كان رئيس وفدنا اصيل طبره الله يذكره بالخير. نعم. هناك رحنا للمباراه اخذونا فندق يعني مباراتنا باكر. وصلنا اليوم تمرنا وجينا للفندق. اخذونا الفندق يا ابو يوسف وين ما تقلبه ما شنو قنوات متعمدين متقصدين. ايه وين ما تقلبه. المهم رحنا المباراة بدت مطر من الصبح لحد ما لليل. كل مطر قوي لا تعجدت مي وهذا. اجى رئيس الجمهورية مالتهم الملعب ملعب الجمهور هيك مالك ما حط. وعندهم دافع هم غالبين 2-1 بغداد. ايه فبالتالي ايه المعنويات افضل طبعا بكثير افضل. اخر مباراة كانت هناك. اخر مباراة لعبنا ويا باكستان ولعبنا ما هذا فزنا 6-1 في بغداد. ايه اخر مباراة كانت هناك. المهم خسرنا 3-1. راضي ما شنو زحلق جليل زحلق جزاء خسرنا 3-1.
بقينا قلنا راح تصير مأساة بينا. زين. ما بيها مجال، لا خلصت اخر مباراة وبعد ماكو شيء. فاحنا وين هذا الحكي كله؟ الاتصال يلمن يجي الاصيل الرئيس الوفد. الاصيل طبعا احنا نفتر ورا اصل. زين. طب ما اسمع التليفون بس، ها سيدي ونعم سيدي، وصار سيدي وتدلل سيدي واوكي سيدي. زين. هاي المباراة يمكن كان بيها جليل زيدان حارس. اي جليل زيدان اقصد، لان هنا بالمباراة هو اجى امر منه قال هذا على عماد هاشم، قال بعد ما يصير. كان سد التليفون حجي اصيل، قلنا له ها حجي، قال ها، قال يقول جيبهم مشي. والله العظيم. منين مشي؟ قال من كازاخستان للعراق مشي. اي للعراق مشي. قلنا منين نطلع وين نمشي وشلون نمشي؟ قال ما اعرف ما ادري. صفن قال انتم ما لكم شغله. حجي اصيل قال عوف الموضوع عليه، قال انا اعرف ليه. قال هذا يومين ثلاثه يهدي ينسى. قال راح ابقيكم هنا 3 ايام وراها اللي هو يخابر، يلا ايش وقت ما يخابر يلا، ما احنا لا نتصل ولا شيء. زين. المهم خابر ورا يومين. وين وصلتوا؟ قال الحج، قال له طلعنا منا على الجنوب كازاخستان جبال ما قدر، طلعنا من هناك رجعنا بحر مسدود، ومنا اوكرانيا ما منو روسيا الا فيزا ما يدخلونا، رحنا والطريق هذا الا فيزا ما يصير نطلع بالبر. قال له شلون؟ قال له ماكو اي طريق بالبر. قال له جيبهم طياره. زين. فحجي قال يابا راح نرجع بطياره، رحم الله والديك وهاي. بس ما تنتظرون ايش راح يجي هنا؟ قالوا تروحون للبيت؟ ننتظر احنا للبيت. قالوا يم التليفون تقعدون يم التليفون، ارضي كان ارضي، تقعدون يم التليفون. احنا بيناتنا كل ساعه واحد يخابر على ها خابروك لا ها خابروك لا، لحد الساعه ما ادري ليش بالوحده قحطان كثير، راطش تيشر، جبار هاشم. زين. هذول الثلاثه استدعاء. استدعاء وين؟ للرضوانيه خطير. يعني هم تحملوا خروج العراق من تصفيات كأس العالم 98. وقعت بهذول الثلاثه المساكين. يعني ضرب ظهرهم، وهاي يعني ضرب قوي، وسجنوا فتره وطلعوا.